ونتمنى من الله العلي القدير انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو. المهم اللي دخل يعطينا اللايكات فضلا وليس امرا، بارطاجيو لنا ال live ومرحبا بكم والف مليار مرحبا في هذا المباشر الخفيف والظريف، هذا المباشر الخفيف والظريف. اللايكات اخوتي. سناء ابو زيد، عليكم السلام. واش عندك الفلالس ولا؟ عندي واحد. ايوا راه غادي يموت. يلا يجي بابا يزيدني يشري واحد. ايوا عطيه ياكل، عطية الماء. كي بقات امي حدهم شويه، الحمد لله، الله يحفظك. راه حنا في الكوزينه. ايوا وجدوا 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 وصايبوا وطيبوا وقادوا. المهم اللي يديها مشغولين ولا جالسة كطيب ولا شي حاجه، يمكنك تخلي ال live مطلوق وانت كتوجدي الفطور. سيدتي المحترمه، كي بقات امي حدهم مسكينه شويه، الحمد لله، الله يكبر بك، الله يحفظك. الهام شكرا. حطوا قناة الحسنيه جديدة، حطوا لي القناة ديالها. برافو عليك هند. العصير بارد. اهلا اختي، كي بقات الوالدة؟ الحمد لله، الله يكبر بك. شكرا شيماء. جمال التليفون معايا في الكوزينه، برافو عليكم. سلام ولدي جمال، تحية للوالده الله يحفظها لك واخواتكم محترمات، الله يكبر بك. جمال شي جديد، مرحبا ودي العصير بارد. انا غادي نقول واحد جوج كلمات بالرغم من انكم نتوما ما كتخليونيش انني نهضر ولا نرد على شي واحد ولا شي حاجة، ولكن قبل ما نتكلم في الموضوع ديالي اللي كيخصني، انا غادي نقول داك السيد اللي هو طاغي ومتجبر وداير فيها انه هو ملك الموت والعياذ بالله. اوكي، داك السيد اللي داير فيها انه هو اللي كيطلع لينا الشمس، وهو اللي كيعطينا الغروب، وهو اللي كيعطينا الليل، وهو اللي كيعطينا النهار، وهو اللي كيرزقنا. اوكي، هاد السيد هذا غادي نقول لك واحد الحاجة، انت انسان حقار، حقرتينا، حاربتينا في رزقنا، شوهتينا، فضحتينا، ما خليتي ما قلتي فينا هو ما كاينش فينا، وكنتي درتي علينا مسلسل ويوميا كطحن فينا، واخر المطاف غير مؤخرا غير في هاد السيمانة هادي خرجتي وقلتي خوتي وراه هو جواز عرفي وجواز كذا وجواز بدا وجواز كذا، وبقيتي كتعطينا للراس. انت كتقول زواج عرفي وانت ما عارف حتى حاجة، وكيصحاب لك حنايا مساخيط الوالدين كنديروا شي حوايج بدون علم الوالدين ديالنا، وما خليتيش لينا، وحنا كنا سكتنا وما كنهضروش وما كنتكلموش وانت ما بغيتيش بعد منا وجيتي علينا قنوات وما خليتي ما درتي لينا. هو ضري اليوم جاب لك التمام وما قدرتيش تجاوب. علاش؟ حقار، كتحقر غير الدراويش الفقراء. كاين شي درويش شي فقير تمشي تبغي تطحنو، ولكن هذاك اللي غيعرف ليك وغيبهد لك مزيان وما تقدرش تجاوب، ما تقدرش. من هذا المنبر اقول الاخ ضري بن عيسى بوعسريه، فعلا الا قلتي غرباوي فعلا غرباوي، وغرباوي حر والله العلي العظيم غرباوي. سيروا راني داير live، سيروا خرجوا تلعبوا جنات جنات، كنهضر معاك راه داير live. الا قلنا لضري بانه غرباوي والله العلي العظيم غرباوي حر. المهم ما عليناش، انا كنت من المتتبعين ديال هاد السيدة اللي سميتها اكرام بيلانوفا، كتعجبني هاد السيدة، غير متصنعه، انسانه الله يعمرها دار، انسانه عندها محتوى ديالها ما شاء الله، الانستغرام ديالها واصل 2 المليون، اليوتيوب واصل 3 المليون ديال les abonnés، وا وا وا. نصيحة لوجه الله يا اكرام بيلانوفا. ولا كاين شي متتبعين ديالي كيتفرجوا فيا، هما متتبعين ديال اكرام بيلانوفا ولا شي حاجة ولا هادي، نصيحة لوجه الله غادي نقولها لكم، وصلوا لهاد السيدة ترد البال وتحتاط، لان الى دايرة شي ذنب في حياتها راه تسلط عليها. انا غادي تبقى فيا السيدة عزيزه عندي بزاف، اكرام بيلانوفا انا من المتتبعين ديالها، مش انا مسكينه الله يعمر ليها الدار. نتمنى انها اما هذيك القضية ديال وانا صيفطوني المغاربة طلبوا مني المغاربة، انا مغربي ما طلبتش منك الشريف لان برتقيزي ولا راني مغربي، انا اخويا ما عمري طلبت منك. علاش؟ اكرام بيلانوفا لان عندها 3 المليون ديال les abonnés، ايوا راه كاينين ما عندهمش 1000 abonnés وطلبوك عليهم الناس وسبيتيهم بالخاص. ماشي هو هذا الموضوع ديالنا، نقلبوا السيد سعود، لا حول ولا قوة الا بالله. مساكن كيبقاو فيا شي ناس، شكرا اخويا طلبنا منكم شي، لا حول ولا قوة. المانيا ديك المانيا بالقانون ديالها، بالمحاميين ديالها، ب les coachs ديالها، بالقضاء ديالها. تسناو حنا هاي هاي هاي. المهم خلينا من هادشي التخرميق هذا. كان ضروري انني نقول لك بعدا تطرتي تعيسي، وسبحان الله لكل فرعون موسى. حقرتينا حنا الدراويش الفقراء، جاب الله من يحقرك وما عندكش القدرة والجرأه انك تجاوب ولا تتكلم ولا تهضر. نرجع معكم القناة ديال الحسنيه، وقناة الحسنيه لاله سميرة السيد. اهلا وسهلا، مرحبا والف مرحبا. مربوحه محبوبه اسماء بيوتي ودابا اكرام. للاسف الشديد هو الفاهم يفهم، راه باين العربون الاخوان. راه كانت غادي تجي السمطه على قناة علي ووصال، ولكن ما لقاو منين يشدوا علي ووصال. انا كنقول لعلي ووصال من هنا، انا كنصنف قناة علي ووصال هاد السنة في رمضان كاحسن قناة في رمضان هي هاد العام، قناة علي ووصال هاد العام هذا، مع احتراماتي لقناه محبوبه وزيد وزيد. اسمر المكناسيه اهلا وسهلا بك. ما عنديش اختي العزيزة كيفاش ندير، نحط عندي تليفون واحد، والله ما عندي كيفاش. نتمنى ان الاخوات اللي عندهم les clamonnettes اسمع قرا المغربية حره شنو كتبات ليا. سيري يا شريفه، سيري سيري، الله يفيقك من هاد السبات ولا هاد النوم العميق اللي انتيا فيه. تحياتي من تونس. واش الحسنيه مشات ليها القناة؟ الاخوان انا قلت لكم بانه حنا راه خدامين على القناة دابا، راه انا ديك النهار طاروا لي القنوات ديالي. ميمي ça va الحمد لله بخير. شنو بغيتو نبين لكم الوالدة؟ شكون بغى يشوف الوالدة؟ يلا اللي بغى يشوف الوالدة نبينها ليه دابا. انا طاروا لي القنوات ديالي مده وفي الاخير رجعتهم. انا اللي بغى الوالدة يدير لي القلوبه، اللي بغاني نبين ليه الوالدة تسلم عليكم. OK كلكم بغيتو تشوفوا الوالدة. امي وامي انا جاي لعندها. يسالون عنك ويريدون رؤيتك. سلمي سلمي على الناس، سلمي. ها امي سلمي على الناس، امي تيسولوا عليك. يسول عليهم الخير والربح. امي قصيوره خنبط لعندها. انا قصيوره. شدي الماء ديالك. الله. وليني. ها هو رجع. هاكي زهره خشيتي. الله يكبر بكم المتتبعين اللي تدعوا عليا، الله يسول عليكم الخير. بلاتي. هاكي يا نور. بلاتي. OK، دابا مزيان. نصاوبتاش يعني. والله موسى هما اللي تيكتبوا والله. غفله، والله العظيم بالله. دابا انا تنهضر معاكم وتنصاوبوا، يتصاوب كيف ما جا، كيف ما جا، الله هنيه. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وكي داير الصحه؟ وكي دايرين وليداتكم؟ كي دايرين مع هاد حماقوا عليك. كي دايرين مع هذا سيدنا رمضان؟ وكي دايرين مع تماره؟ وكي دايرين؟ الله يجعل ربي يعاونكم على تماره ومع وليداتكم، وانتم مكبرين بيا، الله يجعل ربي يكبر فيكم بهاد كمال. العواشر. كمال كمال. كمال. وامي حد نقول الجمال يجيبك عندنا. إن شاء وكمال الله. راه باغي يجي عندك هو وامو وكل شيء، وتيقول لي جيبها لعندنا، وباغي يجي لعندك في هاد رمضان. يجيبوا الخير، تعال وليدي، مرحبا بك. انا تنقول لك الباب كمال راه حجرته ثقيلة عند امي. سمعتي يا ولدي؟ انا بلا زواق، بلا نفاق، بلا والو، تنقول لك الدار دائما محلولة في وجهك. الوقت اللي جيتي واخا ما تلقانيش، حل الباب ودخل في الموضوع المخيره. الله يجعل ربي خيرك في الجنه، وراك عزيز وراك غالي وراك مرضي معايا، والله العظيم مرضي معايا وليدي. الله يجعل ربي يسهل عليك كمال، بغيتك ما تمنيتي في هاد العواشر. طلبي له غير الله يشافيه، راه مازال مسكين كيدير في الله هداك الشيء يجعل ربي يشافيك ويعافيك ويوقف معاك انت ووليداتك والوالدة ديالك والمراة ديالك. شبعانه شاربه الماء مع كل شيء. راسها. كل شيء وليدي، تندعي معاك من قلبي الخالص والله العظيم. تنقول لك الا يطوال الزمان ولا يقصر، انت مقادد مع جمال. تنقولها لك بلا زواق، بلا نفاق، بلا والو، الله شاهد عليا، راك عزيز وغالي وليدي. والمشاهدين اللي تيسولوا فيا، بغيت ربي يسول فيهم بالصحاحه ديالهم وبالعوين ديال الله، وباش ما تمناو مع وليداتهم، الله يجعل ربي يكون معاهم. انا تيسولوا عليا، انا راه تنسول عليهم بزاف بزاف، والله العظيم بالله. راكم عزاز، نتوما عارفين منكم حدهم، تندعي معاكم من قلبي الخالص والله العظيم بالله. سميرة السيد عطاتني 4000 ريال. شكون هي؟ سميرة السيد. الله يعطيها الخير، الله يجعل ربي يخلفها لها، والله يجعل ربي يكون معاها، والله يجعل ربي يعوضها ليها، والله يجعل ربي يكون معاها. وهذا هو اللي قلت لكم، وراكم عزاز وراكم غالين، ورا انتم عارفين منكم حد من الاول لاخرها. وكلهم كيكتبوا لك دائما الحسنيه. الله يكون معاها، الله يعاونها على وليد على على وليداتها. الله يعاونها على والديها. على وليداتها. على والديها. واقيلا غدير الاولاد، واقيلا غدير وليدات، كيف كيف، كي الولاد كي الوالدين كي كل شيء. ممكن حد مرة تتلف، هرب عليها الركب، شرفت وكبرت، وما بقيتش نحقق في الهضرة مزيان، وسمحوا لي وقبلوا عليا. الله يجعل ربي يكون معاكم، والله يجعل ربي يعاونها على والديها وعلى العمل اللي تدير، ويوقف معاها ويكون معاها. هذا هو الكلام اللي نقول لكم، وسمحوا لي بزاف بزاف. منكم حد متتلف، والله الا تنتلف، ولكن اللي في القلب ما تيتلفش. جمال. اللي في القلب راه تهليت فيك بيتزا. اييه. خليتها نصور الفيديو. ايوا جمال ولدي راه واقف على خواتاتو، تيقول لهم ندير الفيديو وندير هذه كل من طيبتوها حطوها ليا، وراه واقف، راهم واقفين معاه، والله العظيم ثلاثة اللي واقفين معاه. دابا هما شدوا فيا لانني ما كان امي الحاجه، انا الحاجة اسماء، مرحبا خالتي، مرحبا. جمال وصي وعاود وصي. وكمال انت كتشوف، راك عارف انت كلشي شنو كاين، حتى انا نخبي عليك. تي على حسب نسيت شي الفيديو ديال الطاجين اللي هزو بالباله. إيه ويلي، هو تيدير كواكينه، تيتشوى، العافية شاعله، داير ما نعرف شنو، كوشة اللي دايرها فوق الطاجين. شفتي؟ تنقول مصاب اللي يدير جناوح ويطير لعند ولدي ويوريه كيفاش يدير، لحقاش هو ولكن انت يا امي اللي خرجتي علينا فاش شتينا، ما خليتينا نعرفوا والو. لحقاش هو براد ديال اتاي ما يعمروش يشربوا بلا بينا، ما يعرفلوش والله ما يعرف له بالله. مولف خواتاتو، مولف امو. لا، ملي تنمشي شي بلاصة واش ما كناخذش الاذن ديالك؟ ما كنقولش لك راه غادي نمشي لهاد البلاصة ولا غادي نمشي لهادي، عاد كنمشي. يقول لي، كون ما كانش يقول لي غا كمال، كون ما كانش يقول لي انا غنمشي، لا انت نهضر مع كمال ولا اي واحد. وراه هنا 1063 واحد كتشوف فيه ياك. وجالسه كتكتب. الا ما علمنيش وما قاليش، والله العظيم انا ماشي غادا نراييه حيت ولدي. لا، كاين على الله وكاين على الكلام اللي يكون نيشان. الا ما قاليش امي انا غادي لديك البلاصه، والله العظيم ما نعرف شنو غندير له، ولكن تيقول لي وتياخذ بالاذن ديالي، عاد تيخرج، تنقول له سير مع داك الربح، الله يعرضك الربح، وراه مرضي وراه محضي. قالوا لي مسخوط أنا. حرام. حرام الواحد هذا راه رمضان، الا زاد شي كلمة راه ما بقى عنده صيام. والله العظيم بالله انا تنقول لكم وتنعاود لكم، راه ما عمره ما غيكون مسخوط، الا يطول الزمان ولا يقصر، راه دائما مرضي ودائما محظي، واللي غادي معاه مرضي واللي قاعد معاه مرضي واللي قالها راه مرضي معاه. والله الا بصح راه شوف سبحان الله، دابا القنوات كاين بعض الاخوان اللي في طريقنا، والله الا ربي سهل على شحال من واحد. كاين اللي ولا كيتخلص من قناته، وكاين اللي جا الكود ديال ال AdSense، كاين اللي تحركت له قناته شويه، كاين اللي هذا. الحمد لله، هذا راه قلت لكم البارح، يعني راه الرضا. انا ولدي راه غادي وانت يضرب الليل، تنقول لهم شدوا تليفون وعيطوا على خوكم واش وصل ولا ما وصلش. دابا ملي تبان لك الكتابة ديال الناس عاد راه خدام، دابا راه خدام. ولدي تيمشي بكلامي وتيمشي بريي، والله العظيم بريي وري خواتاته ونسابه، راه عندو النساب وعندو الخواتات، اربعة نساب اللي عندو رجال خواتاته، وعاد انا امو بو اللي ما عندوش. ولكن في بلاصة البو كاين الله، الله فضل من كل شيء، فضل من البو، فضل من المم، فضل من كل شيء. الله هو اللي غادي معاه وجاي معاه، وراه مرضي، مرضي بواه حبيبه، تيقول له يا جمال ولدي الا خلاني الله رانا ما نعرف وليدي شنو غادي ندير لك، خليتك وليدي من مورايا، راه كاين الله وكاين امك، كاين الله هو الاول وعاد الوالدة ديالك. هذاك الشيء اللي كاين المشاهدين، راه والله العظيم بالله، وهذا شهر الغفران، الا ما راه الكلام اللي تنقول لكم راه ما فيه حتى حاجة ديال الكذوب، راه كل شيء صح عند الله. راه كل من قلت لكم جمال راه مرضي عند كل شيء، عند الحومه من الصبر اللي يهزكم كلكم ويجوبكم ويدخلكم في الحملة هذيك، الحومه اللي ساكنة فيها، الحومه اللي ساكنة فيها. والله العظيم راه ما نذكر هذا الشيء، راه بحال شوية اي واحد من طرف غيقول لكم هذا جمال اشنو تيسوى، اشنو تيسوى عند عباد الله. عمرك يا جمال ما خليتيها في عباد الله، عمرك يا جمال ما تنكر منك شي حد. ولدي درويش، ولدي درويش بحالو بحال العائلة ديالو بحال باه بحال كل شيء، الله يرحمه ويجدد عليه الرحمة في هذا النهار ديال اليوم العرفة. والله يجعل ربي يكون معكم. وانا الكلام اللي تنقول لكم راه دائما ان شاء الله غنبقى نقولوا لكم، قلت لكم في الاول وهنا قلت لكم في الاخر، راه جمال راه ما منبوش حتى من حاجة ديال السخط، راه دائما مرضي، واللي غادي معاه مرضي، واللي غادي معاه محضي، واللي قاعد معاه مرضي. انا تنقولها لكم من قلبي الخالص، ماشي حيت ولدي غادي نراييه دابا قدامكم، الله يزممها عليا لا رايت شي حاجة قدامكم، تنقول لكم كل شيء على الصح. قال لك كمال امي حدهم بغينا نديروا الكوميديا انت وجمال. ان شاء الله، ان شاء الله وليدي. شو سميتها؟ الكوميديا. ايه الكوميديا، جمال ولدي خاص وكمال. بلاتي بلاتي امي، بلاتي بلاتي بلاتي، سكتي سكتي حسنا بلاتي. امي شنو سميتها؟ الكوميديا. الكوميديا. الكوميديا ما عرفت كي تيقولوا لها، قبلوا عليا، قبلوا عليا، الله يسهل عليكم، والله يكون معاكم انتم ووليداتكم، وراكم عزاز وراكم في القلب، قسموا لك يمينا لما راكم في القلب. كل شيء، كل من تيسول عليا وكل من داير لي خاطري، بغيت ربي يدير له خاطره في الجنة، امين، وبغيت ربي يكون معاه ويحظيه هو يا وليداته والعائلة ضروري نديروا الكوميديا. الصينية راه تتخربق لك حسنه. الكوميديا، اي كوميديا. الكوميديا، اي ندير الكوميديا، زعما كتقول لها هي الكوميديا. كيما كانت راهم تيقبلوا عليا دائما قابلين عليا. واحد الهبيله واحدة اخرى جات عاوتاني، يكون معاهم ويقبل عليهم. اي هنا جات. اي ولاش قلتي نجات؟ علاش قلتي نجات؟ ايوا قالت لي انا ما جاتش. لا بنتي الاخرى دنيا كيف كيف كلشي. انا نجات ما تجيش راه عندها الشغل، كلشي مزيان. عاد الضياف اليوم، عاد الضياف راه زعما كاينه قاعدة مشنشقه منا، والله العظيم بالله. والله يكون معكم المشاهدين. السلامة، الله يكون معكم. مرحبا بكم ومرحبا بسلامكم ومرحبا بالهضره اللي تتقولوا عليا وعلى كل شيء، كل شيء، كل شيء راه في القلب هنايا، والله العظيم بالله. بارك عليك. الله يجعل البركة. شرب الماء. الله يجعل البركة. هاي امكم حد مرا كانت طلعت البارح لان كانت مريضه. البارح كنت في الغيبوبه، والله العظيم لا كنت غيبوبة، كنت مريضه، كنت غادا نموت المتتبعين، والله العظيم بالله. الى ما راه الموت قريبه. اللي اللي صاب يدير الخير بفمه وما يقولش واحد الكلمة ديال الكذوب. باش ما تدخلش طوموبيلتي أنا. ويوقف مع بنادم راه ما يكرهش، راه الموت قريبه والله العظيم بالله. ولكن الحمد لله والشكر لله، الحمد لله داني الطبيب، يلا شديت الدواء لقمته، تقعدت ما بقات فيا حتى حاجة. ما كنت تنتمرغ والله العظيم لا تنتمرغ، الكلاوي قاتلني. والروماتيزم. والروماتيزم و tension، كلشي تجمع فيهم حد. ولكن الحمد لله من شربت الدواء الحمد لله والشكر لله، صيار عليا. والله يجعل ربي يخلفها له، والله يجعل ربي يعوضها له، والله يجعل ربي يكون معاه والله العظيم بالله. زعما شلنا شي ايام حسان من الايام الاولى، ولكن الحمد لله كلشي داز. اللي تيعرف يعرف الله، ولا والد شي تريكه من كرشو رفيعة. رافعه. رافعه والله العظيم بالله. ولدنا واحد ولكن جاب فيه الله، والواحد هو الله، جاب ربي فيه النتيجة الحمد لله والشكر لله. وكل شيء مرضي، ولادي كلهم اللي والداهم كل شيء مرضي، بنات وولاد كل شيء مرضي عندي انا والله العظيم بالله، حيت انا بنت الرضا. الله يحفظك هاد سوريا والله الوجديه. العظيم. الله يكبر بك. انا بنت الرضا والله العظيم. لما خويا تيغسل هوك لامي رجليها وتيبوسهم ليها، هذا خويا. الله يرحمه مسكين. ولكن حنا تريكه حلال، اللي بغى يقول شي كلمة الله هنيه، واللي بغى يقول شي حاجة الله هنيه، كل شيء مزيان وكل شيء هو هذاك. اللي قال العيب واللي قال المزيانه كل شيء عندي نيشان، كل شيء مزيان والله. ما نخسر خاطر شي واحد ولا نقول له شي كلمة ديال العيب، كل شيء عندي مزيان وكل شيء هو هذاك. والله يهدي بنادم، الله يهديه ويهديه وعمر شي واحد. انا المشاهدين سمعوها مني، الله يعطيكم الستر ويرحم لكم الوالدين ويزيد ربي في المداد ديالكم. ما عمركم تسمعوا لشي واحد الا قال جمال مسخوط امو ولا سامح في امو، لا ما كايناش، ما كايناش هذه، ما عمرها ما كانت في البال. جمال راه مرضي ومحضي. ولا راه مرضي امو مرضي خواتاتو. مرضي امو مرضي خواتاتو كل شي له، ولاد خواتاتو. بلاتي نقرا هذا ال message ديال ماما ماروك، عطاتني ال super chat، قالت لك امي حدهم العزيزة الله يشافيك ويعافيك. ربي يخليك ويطول عمرك بنيتي، بغيت ربي يعوضها لك، بغيت ربي يكون معاك العزيزة، الله يكبر بيك، الله يجعل ربي يكبر بيك. كل مكبر في مني الله يجعل ربي يكبر بيه، الله يجعل ربي يكون معاك. وانتم عارفين انكم حدهم هذا واحد لا الا خرج عليا بزاف وكل شيء تنبقى نقول لخواتاتو هزوا تليفون، انا ما تنعرف لا تليفون لا والو، هزوا عيطوا ليا لخوكم فين وكي وصل وكي داير، تا تيقول لنا امي رانا على خير وبخير، عاد تنرقد وعاد تنحط راسي. عاد بنادم غيقول راه مسخوط امو، لا هذه عمر واحد ما يملح فيها فمو ولا يقولها، هاي حيدها من البال ديالو. انا اللي ولدي وانا اللي والداه وانا اللي مربيه وانا اللي مكبراه، حتى واحد ما يقول شي كلمة. نوض وليدي الله يعاونك والله يسهل عليك. يلا شكرا. شكرا لكم. ديما ماروك ميرسي اختي شكرا. ما كملتيش مبروك الزواج، وراه هرب اختي، لقد هرب يا صديقتي. شوفي انت غير جلسي وتسناي ليا ان شاء الله. البارح قلت لكم مفاجأة، غادي نشوفوا المفاجأة وغتشوفوا les vidéos وغتشوفوا شي حوايج زوينين، حضور خوتي وحبابي. سميرة السيد الله يكبر بك. اختي وسيس الله يحفظك، شكرا الله يسهل عليك. كمال كي بقيتي شوية؟ بلوكيو لي هادي اللي سميتها سيريال موسخه، سيريال موسخه الله يعطيك الحبس انت وداك اللي كدافعي عليه. سيري يا الكلبة سيري. جا من عندكم الفلالس، ولد اختي عنده الفلالس. بروفيسور خويا العزيز اهلا وسهلا. الحرة بلا قيود، تحياتي لك. يوسف المنصوري، لكل فرعون موسى يا أيها الرجل الطيب. بشرى الله يحفظك، الله ينصركم على العديان، اللهم امين. فاتين اهلا وسهلا، الله يعطيها شي جنيه جميل والله العظيم. هذيك بغيت ليها ان شاء الله ربي ينتقم منها. واحد الموسخه كتقيل تسب في القنوات، تدخل عند تسب وتدخل عند تسب وتدخل عند تسب. اهلا اختي الهام العلاوي، تحياتي. امة الله، امة الله محشومه، ما تخسرش هضره. انا ما خسرتش هضره، هذه ماشي تخسر الهضره. واش انا قلت كلام ساقط؟ الجوهرة مرحبا، قلت كلام نبي الا وشوفي ايش كتبات. اريج اهلا وسهلا، راني داير live، سكتونا شوية والبرهوشات. واش ما كتسمعيش انت ما كتسمعيش؟ راه داير live. اهلا بسمه، تحياتي لك. هدى ادريس officiel مرحبا. جمال زيانيتي، عندي اش من زيانيتي، اش من زيانيت. شي وحده قالت لي على مستوى، يا راه الدرا صغار الله ما حمرتي وخرجتي عينك الى حشمو. جمال وضح للإخوان والأخوات أن هذه القناة لالا الحسنية الجديدة ساندريلا الأطلس. oui، هاد ساندريلا الأطلس كينزلوا الإخوان، فهي قناة الحسنية الجديدة. أهلا خويا عبدو كواف، مرحبا بك. بروفيسور اش اخبارك؟ هانيه؟ توحشنا الحسنية، سلموا لي عليها من الجزائر. يومية نصيرة مرحبا، مرحبا بالشعب الجزائري. إكرام، شوفي إكرام بيلانوفا، الا مشيتي للقناة ديالها غتلقاها أكثر من شهر ما حطت والو. ديك السيدة كاع ما كنت ماشي جيعانة على الأدسنس. كوثر أم زكريا مرحبا. هذيك السيدة ماشي جيعانة على الأدسنس، مسوقهاش، وعندها 2 ديال المليون في. دخل عندي بتليفون آخر، كيفاش ندير ندخل عندك كامل؟ عندي غير تليفون واحد. لطيفة الحمد لله، الله يحفظك. اللي بغى يقول يقول. انا تابونيت جمال، شكرا. مرحبا نعيمة سامية، اهلا وسهلا. خد تليفون النجاة ما كايناش. هذا قالت لي ما كتحاشى تهضر على الحسنية. سيري اختي الله يهدينا ويهديك، سيري على الشيطان، قولي اللهم انني اظلم الناس، سيري اتقي الله. ياه، لا حول ولا قوة إلا بالله. دار خاصكم تخلقوا الفتنة. جمال واش مشات ليها القناة؟ مشات ليها ولكن غنرجعوها عباد الله. وانا عييت ما نقول لكم والمتابعين والمشاهدين والناس العزاز، والقناة غنرجعوها، راه خاص غير شوية ديال الوقت. شكرا ليلى، شكرا كاع اللي كيتابوناو في القناة. ما تتعرفوش الحشمة ويا محبة، انت كتشوفي هاد الناس. وفاء اهرو مرحبا. رجاء قالت لي هاي قيلوش. الاخوان بغيتكم كاملين 1476 اللي كاين معنا في ال live تابوناو كاملين في القناة ديال الحسنيه. يلا دابا نوصلوا 3000 abonnés، عندها على ما اظن 1000 وشي حاجة، وهذا العدد اللي كاين دابا وصلت 3000 abonnés. قنفوت قيلوش قيلوش يا قيلوش، عجبني الحال شفت امي حد، الله يحفظك. ليما اهلا وسهلا، تم الاشتراك خويا الله يحفظك، شكرا. لاماغ الله يحفظك. شكرا حفيدي عتيقه بسمه جمال العريس ديالنا الله يحفظك. شكرا حياة. شكرا نعيمة. حنان أدم عليكم السلام. شيرلي أم وليد بيوتي ضحكتيني. قناة شيوات الدار الحمد لله الله يحفظك. حنان حنان ماشي مشكلة أختي. شنو اسم قناة الحسن؟ يا هما كينزلوا الرابط ديال سميتها ساندريلا الأطلس. أم حمزة شكرا. أم حمزة أم حمزة أم حمزة أم حمزة كتكوني عند مغربي في هولندا ياكي؟ مغربي في هولندا، رضوان في إيطاليا. أنت من المتابعين ديال المحبوبة إلا ما خانتنيش الذاكرة. عندك الفلالس؟ لا الفلالس ماشي عندي أنا، ولاد أختي. وحده كتبت صندالة الأطلس، والله إلا بزاف عليك ساندريلا الأطلس هذيك الزين والتباتة. وأنا كنقطع عليك أختي، أنت كتعاودي تصوني ليا. العولة الفاسية مرحبا بك سي نجيب. سرور أهلا وسهلا خالتي. سلام أخي جمال، سمعت قلب الوالدة مريضة بالكلاب يعطيوها العصير ديال المعدنوس أو البصلة الحمراء، كاس في الصباح وكاس في العشية. OK كلثوم شكرا. كريمة الوجدية مرحبا بك خالتي. Déjà في خويا الله معكم الله يحفظك. اهلا لا فلورنتين، اهلا اهلا جمال العزيز الغالي الله يحفظه لك. الام الحنينه والله احبكم في الله انت والحسن، يتمنى لكم كل الخير والله شاهد على ما اقول. ان شاء الله الاحزان تصبح كلها افراح عما قريب يا رب العالمين. لا فلورنتين شكرا بزاف العزيزة، شكرا شكرا، خيرك سابق الله العظيم. ساندريلا الأطلس كنقولها وكنعاود نقولها وبنادم يشلل بها فمو ويعرف راسو شنو كيقول. لالا رتيبه اهلا وسهلا بك مرحبا. حسنيه جمال الطبيعي الحر، c'est vrai c'est vrai. ساندريلا اليوتيوب المغربي واللي الحمد لله عندها متابعين ديالها وعندهم يعني جيش. خليل محمد اهلا وسهلا. يا اختي راني داير كنقطع عليك يعني راني ما مساليش، كتعاودي تصوني عليا. شي وحدين دابا كيصونيو على الدعم وحنايا واحلين غير في الادسنس ديالنا وفي المشاكل ديالنا. صباح يا هلا يا هلا يا هلا، مرحبا بك لاله صباح. حسنه برزتيني، حسنه برزتيني يا اختي. خليهم يضربهم الضوء باش يلا نرتاحوا منهم واحد شوية، يمشي يشدوا القنت ويوليو يخافوا. سيري راني داير live. يا هاد البنت كوني تسمعي. عبد الاله هو قرب يوصل، هو اللي غيفكنا. انا من المتابعين محبوبه وكنت ضدك، ولكن عمري تيقت باللي مسخوط، حيت هاد النوع من الامهات عمرهم يسخطوا على ولادهم مهما كان. الله يرحم الوالدين. ندير live اختي، الله يرحم الوالدين. سيري الله يعطيك السر، سيري اختي تفرستيني. شكرا لك سرور. واهلا زعزع، تحياتي لك. البساطة مع فاطمة وايمان، يلا شفتك مرحبا بك. راني دخلت عند اخت الحسنيه ام علاء ريتاج بامريكا، مرحبا بك. نوض لبيتك ودير live. لا انا ما كاينش في دارنا، نورا قطبي ما كاينش في دارنا. انا ما كاينش في دارنا، كاين سافرنا لعند الاخت ديالي عارضه علينا اليوم الفطور. مريم تيفي مرحبا بك. سي نجيب والعوله الفاسيه تقول لي شحال باقي العيد. ديما قنيطره خويا العزيز، مرحبا بك. قناة الحسنيه بنت الشعب علاش ما كايناش في اليوتيوب؟ اخوان كتبوا لي واش قناة حسنيه بنت الشعب ما كايناش في اليوتيوب؟ اهلا ناني فاتي، مرحبا. جمال مازال بعيد. اش من مازال بعيد؟ كاينه. ايوا كاينه القناة، علاش كتقول لي فين هي؟ كاينه. اوكي ناري خلعتوني. دابا هي راه بغيت نعطيها قناة، بالنسبة للناس اللي غيجيو يقولوا لي راه بغيت نعطيها قناة واجدة، هي قالت لي لا انا باغي قناة ديالي، قالت لي بغيت قناة نطلع انا راسي من واحد abonné حتى ل100,000 abonné. والله الا قلتها لها ما قلت لهاش غادي دير هاد القناة الجديدة، هاكي ها هي قناة يعني خدامه en marche. هي عندها المشكل دابا ديالها في الادسنس، ولكن انا غادي نلقى ليها الحل ان شاء الله. سميرة فلوغ مرحبا بك. كاينه القناة، اوكي على سلامتنا من اللي كاينه القناة. شكرا للاخوات ديما ماروك وسميره السيد ولا فلورنتين على ال super chat، شكرا لكم بزاف. مشى لي الادسنس، والادسنس هو اللي ناني فاتي اختي ما شفتوش اختي، الله يطول لي عمرك، شكرا بزاف. جمال غدا العيد نوض وجد الحوايج. لا انا حوايجي ديما موجودين. شي دابا من نهار درت الطوموبيله صباح ديما هاز معايا الحوايج، والله العظيم ما نطيحش en panne. ميم تي في الله يسهل عليكم، غير ممنوع الاستسلام ودائما الطاقة الايجابية وغادي توصلوا ان شاء الله يا ربي. الله يحفظك، الله يكبر بك ان شاء الله يا ربي، الله يدير تاويل ديال الخير. راه معلق ال complet. عجبتني تاع غدوه العيد. لا العيد ما بقاش ليه بزاف، نهار اثنين العيد ونوض شري حوايج العيد. اش من حوايج غادي نشري؟ لا اختي انا ما غاديش نشري الحوايج، تنولي نتخلص من اليوتيوب عاد نشري. وفينا قيلوش جمال، حنا ديما مع حتى دير 100 قناة. كيبقى تما واحد الدم صافي الحمد لله. فاطمة راه كانت معايا في ال live انايا. وحده قالت لي شري بلاتي شري لمرتك حوايج العيد اول عيد. نورة قطبي تهلا بالحسنية جمال الله يحفظك. اللهم امين. عائشة شكرا عائشة الطيب. اوكي غادي نقولها لها. المهم الى هنا غادي نقول لكم bye bye عليكم، مع السلامة. شكرا بزاف، راه بان لي كمال فلوغيو فتح ال live، كاملين هجموا على ال live ديال كمال. bye bye عليكم، نتلاقاو في فرصة قادمة بحول الله. راكم عزاز وغاليين. شكرا للاخوات ديما ماروك، لا فلورنتين وسميره السيد. مرحبا اختي مريم الزعر. سميرة السيد ديما ماروك، لا فلورنتين، شكرا لكم بزاف على ال super chat. الله يطول لي عمركم، الله يكبر بكم، الله يحفظكم، والله ينجيكم، والله يعاونكم، والله يسهل عليكم. ومبروك عواشركم والعيد على الابواب. bye bye عليكم.